مرحبا بكم أعزائي المتابعين في هذه الحلقة الجديدة من سلسلة مهارات التعلم، وهي سلسلة جديدة من قناة التعلم المستمر. واليوم سنتكلم عن الجزء الأول، يتناول سر نشوء عادات التعلم السيئة وما هو تأثيرها على الفرد بعد الدراسة. في البداية نحب أن نستشهد بقول مأثور لعالم هندي، وهو أنه لا توجد نهاية للتعلم. لا يقتصر الأمر على قراءة كتاب أو اجتياز امتحان أو الانتهاء من مرحلة دراسية معينة. كل حياتك منذ لحظة ولادتك حتى لحظة مماتك هي عملية تعلم. هذا القول هو لجيدو كريشنامورتي، وهو فيلسوف وكاتب ومتحدث عن القضايا الفلسفية والروحية من الهند. في المقدمة نحب أن نتكلم عن أنه هذه السلسلة ستحاول إلقاء الضوء على العديد من الوسائل والتقنيات اللي تساعدنا على تطوير قابلياتنا الذهنية للتعلم والنجاح على الصعيد الدراسي في مختلف مراحل الدراسة، وأيضا على المستوى الشخصي والمهني. بهذه الحلقة سنلقي الضوء على بعض العوامل الاجتماعية التي تساعد في نمو العادات الدراسية السيئة وآثارها على الفرد. بداية نحاول أنه نعرف ما هو التعلم. في البحوث والدراسات القديمة كان مفهوم التعلم عادة يكون التركيز على التعلم في سن مبكرة في مرحلة الطفولة والمراهقة، أو ما نسمى تعلم في المدارس. لكن ما المسلم به الآن أن التعلم عملية مستمرة تبدأ من الولادة وتستمر حتى الموت، وهاي العملية نستخدم من خلالها خبراتنا للتعامل مع ظروف جديدة وتطوير علاقاتنا الاجتماعية، أي أن التعلم لا يقتصر على التعلم المدرسي. كيف تؤثر عادات التعلم الخاطئة على حياتك بعد الدراسة؟ أثبتت الدراسات بأنه الكثير من الطلاب، بالحقيقة ملايين من الطلاب في العالم، لديهم عادات دراسية سيئة، مثلا ضعف التركيز، الغش في الاختبار، عدم تنظيم واحترام الوقت، ضعف الثقة بالقدرات الشخصية، تأجيل غير مبرر للمهام الدراسية، أو إداء المهام الدراسية في اللحظات الأخيرة. كثير من هؤلاء الطلاب وأيضا لا يدركون بأن هذه العملية لا تقتصر فقط على أثناء ما يكون الطالب في الدراسة، وإنما أيضا تستمر حتى بعد الدراسة، حيث أن أثبتت الإحصاءات بأن هنالك مشاكل كبيرة للكثير من الأشخاص بسبب الاستمرار في ممارسة عادات التعلم السيئة في حياتهم الخاصة والعملية. هل أنه هذه العادات الدراسية يجب أن تدوم دائم الحال؟ جواب لا، لأنه من الممكن أنه نتعلم عادات دراسية جيدة، حيث أن الأبحاث والدراسات تشير إلى أنه ممكن اكتساب عادات دراسية جيدة في كل الأعمار، ويتطلب فقط التصميم والقوة والإرادة. ولهذا احنا حنناقش الكثير من هذه التقنيات في هذه السلسلة في الحلقات القادمة، ولهذا نرجو منكم المتابعة والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد. بعض العوامل التي طبعا عادات التعلم الخاطئة قد يكون لها أسباب فردية، لكن في العموم أسبابها اجتماعية أو ظواهر عامة في المجتمع. مثلا ضعف انتشار ثقافة القراءة، انتشار الفساد في المؤسسات التعليمية، عدم التركيز على الدراسة أو تركها في سن مبكر بسبب الفقر، انعدام مكونات البيئة التعليمية في المدارس والمؤسسات، ضعف أو انعدام تأثير الطلاب وذويهم على سير العملية التعليمية،
ضعف أو انعدام الوعي بأنواع وأساليب وصعوبات التعلم واحتياجات التعلم الخاصة. طبعا هنحاول احنا نتناول كل هذه الأمور في هذه الحلقة والحلقات القادمة. ثقافة القراءة للمجتمع. الكثير من البلدان النامية لا توجد فيها ثقافة قراءة اجتماعية، وذلك لأنه وجود نسبة عالية من الأمية أو عدم وجود حافز شخصي للقراءة الجادة. فحتى إذا وجدت القراءة فهي تقتصر على قراءة القصص والمجلات والجرائد. إحدى نتائج هذا هو صعوبة تدريب وتحفيز الطفل من قبل والدين لا يقرؤون هم نفسهم. وأيضا الناس في المجتمع تعتمد على الحديث والسماع من أناس آخرين بدل من أنه تقصي الحقائق بأنفسهم، وهذا يؤدي إلى شيوع المعلومات الخاطئة أو ما يسمى أيضا بالفيك نيوز. السبب الآخر هو انتشار الفساد في المؤسسة التعليمية. يأخذ الفساد في أشكال متعددة، منها استغلال المدرسين وأعضاء المؤسسة التعليمية للطلاب بقصد الربح عن طريق الارتشاء، بيع الدروس الخصوصية أو الملازم الدراسية قليلة الجودة المعدة من المدرسين أنفسهم، استعمال مواد دراسية رخيصة بسبب قدمها أو قلة جودتها، استعمال طرق امتحانية فاسدة تتيح حصول بعض الطلاب على درجات بدون توفر الكفاءة والاستحقاق. أيضا هناك ظاهرة أخرى وهو عدم التركيز على الدراسة أو تركها في سن مبكر بسبب الفقر. فالسكان في كثير من بلدان العالم النامية يعانون من مستويات دخل تقل عن $2 باليوم، وهذا طبعا ما يوفر حاجاتهم الأساسية، وهذا يجعل عملية التربوية ترفا ليس بمقدور الكثير عليه. فكثير من الطلاب يفضلون أنه يبدون بالعمل في سن مبكرة. وأيضا هذا يحدد أنه التقاليد الدراسية بالطبقات الوسطى والثرية في المجتمع. أيضا الحالة الأخرى أو السبب الآخر هو انعدام مكونات البيئة التعليمية في المدارس والمؤسسات التعليمية، حيث تفتقد الكثير من المدارس في الدول النامية والفقيرة إلى مباني صالحة للعملية التعليمية، وتوفر بيئة تعليمية مناسبة على شكل قاعات دراسية ذات تصميم يحفز الطلاب على الدراسة، وتوفر فيها وسائل تعليمية مناسبة وذات إضاءة وعزل صوتي وتهوية وتدفئة جيدة، مكتبة تتيح للطلاب مطالعة أو تحضير الدروس، مختبرات أو أجهزة حاسوب، وجبات غذائية يومية. عامل آخر هو ضعف أو انعدام تأثير الطلاب وذويهم على سير العملية التعليمية. كي تنجح عملية التعليمية لابد من توفر حوار بين المدرسين والطلاب وذويهم من جهة، وأيضا بين الطلاب وأنفسهم. طبعا هذا يستدعي قدر عالي من الشفافية، ثقافة الحوار المتكافئ، تقبل النقد الإيجابي، وأيضا التسامح. تفتقد الممارسات التعليمية في الكثير من بلدان هذا العالم لهذا النوع من الممارسات، وهذا يؤدي إلى شيوع الاستبداد داخل الصفوف من قبل المدرسين، مما يفقد الطلاب الدافع لمواصلة الدراسة، ويشجع ظهور وانتشار عادات الدراسية. أيضا عامل آخر يؤدي إلى انتشار العادات الدراسية السيئة هو ضعف أو انعدام الوعي بأنواع وأساليب وصعوبات التعلم واحتياجات التعلم الخاصة، حيث يفتقد عامة الناس في الكثير من البلدان لمعلومات كافية عن ماهية التعلم، أنواع التعلم المختلفة، أنواع الذكاء المختلفة، أساليب التعلم الشخصي، الصعوبات الشخصية للتعلم أو ما يسمى بالاحتياجات التعليمية. أعزائنا المشاهدين، في ختام هذه الحلقة نشكر متابعتكم لها،
ونؤمل لكم الاشتراك في قناتنا هذه المزيد من الحلقات ضمن هذه السلسلة. وتوجد أيضا عندنا سلاسل أخرى متوفرة في القناة على يوتيوب حصريا. ولتسهيل متابعة هذه الحلقة قمنا بتوفير نسخة للمشاهدين للتحميل من رابط راح يكون موجود في وصف اليوتيوب للفيديو. وشكرا لمتابعتكم وإلى لقاء قريب. شكرا.